ها هما بداو عاوتاني. أنا سمحت للظروف بأن أكون وزيرا في عدد من الحكومات منذ حكومة السي عبد الرحمن المصباح، واليوم كنا نقول لكم بكل نزاهة هذا الشيء اللي كتنجزو حكومة السي لم يحدث أبدا في الماضي. شهد شاهد من أهلها. ولكن سيد الرئيس، حنا واخا هذا الشيء، واخا هاد كذا، حنا مازال عندنا الطموح ومازال عندنا الامل فيك وما مقنعناش هذا الشيء، لانه عزيمتنا ان شاء الله انه في الانتخابات المقبلة نوصلوا عند الناس وجهنا احمر وجماعتنا. انت عاوصل عندي، عاوصل عندي. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. ودي شوفي دابا هاد الحكومة ملي هي تكذب عليك اسمها سياسه، ملي انت تدوي على حقك اسمها جريمه. dommage. علاش dommage الحاج؟ dommage الانتخابات ما تلقاتش مع الزلزال ديال الحوز، كون راهم دابا ساكنين ومستقرين. المرشحين عندنا الضمائر ديالهم كيخدموا عا شهرين قبل الانتخابات، عاد دوز الانتخابات السبات العظيم. ايوا الحاج، اللومه ماشي عليهم، اللومه على المواطن العادي اللي كيبيع صوته وحقوقه وكرامته بالفلوس، وماشي حتى شي فلوس، 200 درهم. واش رديتي البال فتيحه؟ اغلبية الاحزاب دايرين الحيوانات شعار لهم الا الحمار، عرفتي علاش؟ ايه، حيت هو اللي كيصوت. حاشاك، حنا دابا حمير، حنا حميره فتيحه، حنا راه حنا بغال، بغال اعزكم الله، بغال اللي كنمشيو نصوتو على الحمار، وملي الحمار كيتنصب ويولي صاحب قرار عاد تسنى الدمار.